السلام عليكم البنات. من جديد un nouveau live، toujours مع madame Prestige، toujours madame Prestige وجديد. مرحبا بكم، مرحبا بكم البنات، مرحبا مرحبا مرحبا. طلعوا لنا في ال live، مرحبا بلي جات وجابت وطاقت معاها اختها وصاحبتها وحبيبتها وميمتها. سلام السلام ورحمة الله. صحة فطوركم البنات، صحة فطوركم. par rapport لي راهم يدخلوا يتفرجوا فيا في هاد ال live pour la première fois، parce que كنت دايرت لكم un live من قبل وقتلونا بالكو عارفين بلا ما نسمو، عدنا والعود احمد. مرحبا. سلام اختي، خاصني جلابه جاكوار. عندي حبيبتي، كاين جاكوار، كاين كانزو، كاين كلشي في الحانوت. مرحبا بكم البنات، بارطاجونا ال live، ما تخلوش يهود من الاولى، parce que كنت درت لكم دروك un live و عطاونا كنت عارف مانيش باغي نسمي. Alors les filles، عاود وليت لكم toujours ب la suite تاع les modèles اللي كنت نوري لكم فيهم من جديد. Bon هاد الموديل ما كنتش موريته في ال live اللي من قبل parce que ما قديتش نكمل، كنت راح ندير لكم un seul live نوري فيه كاع les modèles، mais قعدوا غير سينيالو في ال live تاعنا حتى قعد يهود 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 الشوتي، وانا كي ال live يبدا يهود نحبسه ونعاود je relance un nouveau live. Voilà les modèles كاع شابين شيرات، تبعوا معنا اخر صيحة واخر موضة تلقوها عند madame Prestige. Bien sûr تلبسوا غير التالي، لبسكم unique، تكونوا tendance bien sûr، toujours تكونوا في القمه وتلبسوا غير حاجة جديدة اللي راها خارجه في الاسواق. Toujours كيما راني معودتكم شي حاجة جديدة علينا، تلبسوا غير حاجة ال premier choix. ناكد على هاد le point لخاطرش كاينين les modèles les dernières collections مكوبيين، بصح عند madame Prestige تلقوا حاجة في ال premier choix. Bien sûr نجيب لكم التالي في qualité شابه، qualité et quantité bien sûr. Les tailles شيرات متواجدين عندنا من 40 حتى ل 46، 40 تلبس 38، 40 46 تلبس 46 48. Voilà اللي شافت كش حاجة في ال live تاعنا هذا ولا اللي من قبل ولا اللي اي حاجة في صفحتنا وراها intéressée، ما عليها الا دير une capture d'écran ترسل لنا de préférence في ال Messenger تاع الصفحة madame Prestige، واللي ما عندهاش Messenger ترسلنا Viber WhatsApp. بصح اللي عندها Messenger de préférence ترسل في ال Messenger باش يريبوندوها بالخف. Voilà بارطاجوا لنا ال live من دروك البنات، عندنا les modèles waouh top. ما خلونيش نوريكم les modèles، راني من الصباح دايرت لكم live وهما يسينيالو فينا يسينيالو فينا اعداء النجاح. Je comprends pas pourquoi la cause هذه تاع ال signal ما فهمتهاش، mais bon ال live يكون enregistré كاع ولاو تسينيالو منا كيما مداريكم سينيالو فيا من 2019 وما درت والو. باجتنا غير هي و les abonnés غير يزيدوا والشهرة غير تزيد bien sûr بربي هاد الصوالح بربي، وبالتالي الدعم تاع les clients تاعنا. Voilà l'essentiel شيرات، نجيكم لهاد الموديل البنات ما فيهش les tailles وافيين malheureusement. هادي la plus grande taille راني لابستها انا ثاني، ما عندي ما نقول، سمعتو طرطاكسو كاع، سما اللي تلبس قدي وقل مني كاين les tailles، اللي تلبس اكثر مني ما كانش. انا الله يبارك راني taille نلبس 44 46، سما هذيك هي، ما كانش plus de 46 في هذا الموديل. نوريكم les détails تاعه، toujours في ال Van Cleef، toujours في ال premier choix، toujours في الكتان la soie. هادي une robe بدعية تاع عيد الله الله simple، اللي راهم يتبعوا les tendances et tout، هادو هما les marques اللي راهم توالى في البدعية هاد العام. نوري لكم الشيرات les modèles، غادي نوريكم واحد الموديل في يدي ما قدرتش نلبسه parce que la taille صغيرة عليا، باخت لي منها حبه. هادي الشيرات في ال Van Cleef، غادي نكمل مع ال Van Cleef بهاد الحبة parce que راني موريه des motifs من قبل اللي ما لحقتش على ال live تاعنا اللي درته لكم دروك قبل هذا، راه قاعد enregistré، روحي تفرجيه غير في غردك بالسياسة عليك براحتك، تفرجي من A ل Z. على بالي بلي vous n'avez pas le temps باش تقعدوا تفرجوا في ال live كاع بال la seconde، قعدي تفوتي تشوفي موديل واحد اخر جديد ثاني كابتوريه اللي عجبك فوتي، راه كاين هذيك ال bouton اللي تقدروا تفوتوا منه. Voilà شوفوا لي شيرات هذه la robe هذه غير دروك كنت لابست لكم بدعيتها، كملت بها ال live اللي من قبل، اللي راها intéressée للبدعيه، بدعية جاية مطلوقه جاية خفيفة وافيه. راني فوتها التالية في ال live اللي قبل هذا. وهذه c'est une robe كي la robe soirée، شوفوا les manches تاعها بهذا ال tissu اسمه l'organza normalement. هذا الموديل خدمته لكم في تاع المشطه. اللي شراتها عليا في تاع المشطه في القطيفه تبين روحها. La même chose خدمتها لكم هكا les manches، وكاع خدمت لكم بهادو les manches وهذا ال perlage وهذا ال motif في la robe soirée بالقطيفه. وهاد الخطرة جبتها لكم robe soirée بصح ماشي قطيفه، كتان صيفي. شوفوا شيرات، باقيت لي حبه تاليه، la taille 46، la taille 46، فيها une fente au milieu. شوفوا جاية هنايا فيها une fente تنحل لتحت عند الكراع. شوفوا جاية هنا محلوله. هذه في la robe soirée تتلبس غوب ماشي بدعيه، هذه تتلبس sur taille. بقيت لي حبه تاليه، la taille 42، تلبس 40 42، ما تلبسش كثر. ماشي الاستيك كتانها، ماشي كما القطيفه. القطيفه تجي وافيه، تجي تكسل. كتان تاع الصيف يجي ما يتكسلش، ما يلبسش بزاف. Voilà، هذيك حبه اخيره، taille 42، تلبس 40 42 في les modèles تاع ال Van Cleef. اللي راطت les modèles تاع ال Van Cleef ولا تاع ال H، بلا ما نقول la marque parce que راهم يبلوكو لنا les pages كي ننطقوا les marques. La marque تاع ال H اللي راها دايرة ضجه، اللي فيها العود هذاك orange، هادوك les modèles بيهم كاع les modèles تاع ال Van Cleef فوتهم في ال live اللي من قبل هذا. دروك غادي ندخل لكم في les modèles تاع léopard، اجمل موديلات تاع هذا العام تاع هذا الصيف غادي تشوفوهم عند مدام بريستيج. راح نبدل لكم ونعاود نولي tout de suite، ما نطولش على خواتاتي. ديروا لنا capture. 40 42 هاد la pièce بال col officier. Voilà، نبدل ونعاود نجيكم شيرات. بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش برك يهبط. شيرات، غادي نجيكم بهذا الموديل، هبلتوني عليه. جبتها لكم الخطرة الاولى في ال bleu، كمل لي في ال bleu، وسقسيتوني الا فيه les couleurs ولا فيه noir، mais ما كانوش واصليني les couleurs تاعه. راني عاود وفرت لكم في ال noir هذا تاع الورده لتحت. شوفوا لي الشيرات هذا الموديل اللي فيه ورده من التحت. شوفوا العتبة تاعه كي جايه. هذا الموديل دار لي ضجه الخطرة الاولى، صراونا عليه مشاكل، ثم كنت دخلت لكم quantité limitée bien sûr. السلعة رانا ندخلوها لكم حدود الشيرات، profitez، قولوا ما بروفيتيناش. شوفوا les détails تاع les manches، فيه ورده منا وورده منا كيما نتوما، ورود كيما نتوما خواتاتي، كاع وردات. شوفوا لتحت عتبة تحت، اجمل موديل. كابتورو الشيرات، دخلت لكم فيه في ال noir، ال bleu كملي البنات اللي خاصها فيه les couleurs، ال bleu كملي. عاود وفرت لكم غير في ال noir، الا زادوا دخلوني les couleurs تاعه نحط لكم. capture الشيرات باش نبدل لكم الموديل. اللي عجبتها كاش حاجة في ال live تاع مدام بريستيج ما عليها الا بال capture. اي البنات capture. نبدل لكم الموديل ونعاود نولي غير جديد وغير tendance وغير لوكس. تبعوا معنا live وال maximum de partage. عاود بدا عطاوني حاجة خطيرة ثاني، نشوف les commentaires كاع بلوكيو لي. L'essentiel شيرات، هذا اللي taille فيه من 40 ل 46. شوفوا هذا جاي وافي، لبس حتى ل 48. اللي وافي نقول لكم وافي، اللي ماشي وافي نقول لكم بلي ما يلبسش. هذا يبدا من 40 يكمل في 46، 46 تاعه تلبس 48. نبدل ونعاود نولي لكم الشيرات، ما نطولش عليكم. بارطاجيو لنا entre-temps، ما تخلونيش ال live يهول s'il vous plaît. الشيرات شوفوا لي هذا الموديل الثاني، جبته الاولى داير ضجه. كي نقول لكم ضجه ضجه، ما دخلت لكمش منها ثاني بزاف، لا غالب une série de tous les modèles كاع جبت série série série. عاود وفرت لكم من هذا الموديل bien sûr. وصلني هذا الموديل، درت عليه la commande، heureusement que وصلني بالخف. شوفوا الشيرات اجمل موديل. شوفوا لي les détails، شوفوا لي زاد راه هنا فيه léopard في الوسط. شوفوا les manches جاي demi-manche، هذا فيه les poches، هذا زايدين له les poches شيرات. شوفوا الموديل شحال شباب. Capture وصلونا في ال privé Messenger تاع الصفحة Madame Prestige. اللي ماشي abonnée ديرنا abonner، مرحبا بها معنا، نكبروا العائله. رانا في قريب، صاي باقي لنا شعره على 500 K، شيرات، نصف مليون abonnés، شرف ليا. و merci beaucoup كاع على وجودكم معايا ودعمكم ليا، ربي يخلينا ملمومين ان شاء الله. Vraiment je suis heureuse اللي la page تاعي راها قريب، صاي باقي لنا واحد 200 abonnés على 500 K. Je suis très heureuse اللي كبرت العائلة ورانا بزاف، وخواتات، صحابات. ما رانيش نقرا في les commentaires. رضا الله غايتي، صاي اختي دوك ندبر راسي، تخرجش غير live يهود. اي رضا الله غايتي، طغي عليهم ب les partages. تبعتي لتونس؟ واه madame، oui ويا سداني فريال عمرك راكي ça va؟ صحة فطوركم. عربية mon amour، الحب اختي وش صاحبتي. مرحبا بكم الشيرات، مرحبا بكم في ال live تاعنا. غير دعمونا ب les partages، هذا من قارع من عندكم parce que عاود سينيالاو ال live راه يطيح. شيرات نبدل لكم vite fait ونعاود نولي لقطات اخر صيحة على Madame Prestige. J'arrive tout de suite. شيرات دروك غادي نلبس لكم موديل واعر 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 لدرجة ما نقدرش نوصفها لكم. خلو كي تشوفوني به عطوني رايكم. هذا خليكم تشوفوني به، هذا خليكم غير تشوفوني به. هذا مكان خطير. Impossible. البنات شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي الشياكه والاناقه تاع الموديل هذا. شوفوا البنات شحال classe، موديل خرافي. شوفوا لي البنات الموديل شحال شباب. عندكم دهره؟ المهم هذا عجبني، عجبني وعجبته. وياه عمري قولي لي شنو نقول لك حبيبتي، ما جاوبونيش في ال privé، غير عاودي رسلي لهم حبيبه. شوفي كي ما يجاوبوكش عاودي رسلي لهم، هذا مكان parce que راها عليهم la charge بزاف، راها la charge. البنات راكو عارفين رمضان كي دايرة la pression تاعه وكي دايرة خدمته وكي دايرة. Déjà غير تجو الحانوت شتو شحال تلقوا الناس وتلقوا les vendeuses يمدو هاك وهاك وهاك. تسمى كيما عندنا la charge في الحانوت، عندنا la charge في la page، عندنا la charge في التليفون تاعنا. ماذا بكم غير عاودوا اللي تعيط ما تحكمناش، عاود تعيط، واللي ترسل message وما يجاوبوهاش تعاود ترسل. Voilà شوفوا شي ويا حشقته، حشقته مامي في moment صعيب. هذا موديل تاعي هذا، هذه اللي حابة نعيط بها الشيرات. قانون الشيرات هذا وعيدي، العيديه تاعي هذه هي. رضا الله غايتي صاي عمري سمحتك، صاي حبيبتي كاع ما تربحيش. Je suis là الاولى ما ربحتيش وراكي عارفه اش صرا ياك نيشان حبيبه. ردي عليا، بعثوا لي الشيرات، بعثوا لي في ال Messenger اي شيرات partage. هاو نوريكم في الموديلات الشابين وما تبارطاجوش. شرحت عليكم العين خرجت فيا فيكم. اي البنات partage اجمل موديل. واو واو هذا المهم، هذه vrai غادي نعيط بها. هاد la taille اللي عندها هاد la taille سمحي لي غادي نديرك حبتك. شوفوا جاي طويل، جاي وافي، جاي comme une robe. شوفوا من بعد باش تشوفوا ساره بيغا شو راكي ساره؟ الا كنت تفرجي في ال live بيني روحك، بيني روحك ساره، ديري لنا signe de vie. واو. واو، مانيش قادره. صح هذا وقيلا غادي نحبس، غادي منا نديه نعيط به، نروح نعيط من دروك. واو شيرات كي داير، انا لبس فيهم ماشي مأمنه. واو واو واو، just wow، عن جد واو، حبيتها. اي البنات، نقراها لكم، خاوتكم تحسبوني خلعت وهي تاع بصح انا خلعت، زعما بلا ما تحسبوا، والله لا خلعت فيه. اي غادي نقلعه البنات، كابتوروه قبل ما نقلعه، faites une capture. صافي، تقولوا لهم الموديل اللي غادي تعيط به مدام بريستيج، غادي يعرفوه. شو كمية جد محدوده، كمية جد محدوده، ربع حبات في السيريه، 40، 42، 44، 46. هذه اللي لابسه 46 راها جايتني sur taille، parce que هذه تلبس style robe، ما يتلبش بدعيه. هذه c'est pas une بدعيه، c'est une robe، باش نكونوا متفاهمين. ايش ماكمش بارطاجو؟ vraiment نديهم كاع les tailles ليا ما تبارطاجوش. 40 نديها حبيبه. ها قولي شنو نقول لك بيل دينيس، شنو نقول لك حبوبتي؟ رضا الله غايتي، قلت لك صاي ماشي problème اختي، راكي تعاودي غير في commentaire، غير هو قلت لك ماشي problème حبيبتي. Alors les filles، نبدل لكم ونعاود نولي لكم toujours بالموديلات. قلت لكم غير الله الله les modèles، غير الله الله عند مدام بريستيج. ارواحي شري واستمتعي والبسي وحرحري العديان وعجبي الحباب. تاتا صحة فطورك. جلالي بتاع مليون bébé، est-ce que عندك؟ والله ما عنديش. شوفي اختي، تاع مليون local، باش تكونوا متفاهمين، اقسم بالله غير local ما تلقوش جلابه تاع، ما رانيش باغي نحرق الناس اللي تخدم هاد les modèles et tout، بصح ما نكذبوش على روحنا، ما كاينش جلابه، parce que علاه كيما هما راهم يقولوا جلابه هادي تاع مليون مغربية وهي local، الناس كي تشوفك تبيعي plus cher وتقول لهم مغربيه، يحسبوك بلي تبيعي فيهم غالي، alors que حاجة تاع مغرب، نهضروا نيشان، راها premier choix وجاية طريق ضربه تونس، تونس الجزائر بالميزان باش توصلك ب prix، باش تبيعيها مليون هذيك ما كاش. سما ما تحشوش لروحكم، وهذه الحاجة غادي تبروفوها لروحكم عن تجربه، ماشي انا نقولها لكم، parce que اللسان ما فيه عظم. انا باينة بلي غادي نهضر ونقول فلانه تهضر وتقول، فلان يهضر ويقول، بصح غادي تكين سيداتي تلبسي ديك الجلابه وتغسليها وديرها تعواج لك وتكمش لك وتولي ميني، تما تفهم. هذه هي، voilà. كيفاه ندير باش نكموندي؟ ديري une capture d'écran ورسلي لي في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. الصوت مكانش، بالك غير عندك ريم، parce que كون مكانش كون كاع قالوا لي مكاش. صراحتك روعه وانتي اروع كامل، les clientes تاعي اروع. المحل تاعنا في وهران، العقيد لطفي، en face Palais d'Or. ها جاوبينا، قولوا لي شنو نجاوبكم. برحمة والديك ردوا علينا. وعلاه وعلاه اموله؟ راني جاوبك اختي، قولي لي شخصك، بحثي في ال privé دوك يجاوبوك. مازال تجيبي سلعه؟ باغي نجي sur place، زعما نلقى les modèles. شوفي، غادي يكون تقعدي تقارعي، السلعة ما تكملش، بصح ça dépend، ما تعيديش، parce que تقعدي غير بالك غدوه اليوم، غدوه اليوم، غدوه les modèles، الناس تشري وتدي وكاع ويعيدوا وكاع، وانت تقعدي غير شاكه في بلي لا تدي ولا لا. العيد ما تشاوروش، كاع les modèles شابين، surtout les collections اللي خرجوا توالى، حاجة تنسي في حاجه. انا هضروني نيشان، هي c'est vrai كل حاجة عندها مواليها، كيما هادي ما تلبسهاش وحده par exemple قد ماما، par contre فوت بالعيد تقد تلبسهم وحده قد ماما، فهمتوا؟ سما ça dépend les goûts et les styles، mais راني جبت لكم différents goûts، راني جبت لكم différents styles، راني جبت لكم بزاف les couleurs et tout، vous pouvez faire un choix. شو accélérez، ça y est ما باقيش العيد، دروك غادي تلهوا في الكاطو كاع. وخري عيدك اختي، وخري عيد ولادك ولهي الكاطوك، وهذه هي، عيدي وروحي خرجي كي الحمامة نهار العيد. ديري live جلابه، OK، ما نرد عليا privé، ربحتي لهم في ال privé. البنات غادي نبدل. جيبي لنا لاكوست، نجيب لك لاكوست، نجيب لك تنين تلبسي، تلبس تنين نتايا وانت راك جاي هنا جيبي لنا لاكوست، حسبني بوجمعه، ما فهمتش. خرج déjà، خرج، هيا برا برا هيا. ويقول لي قري commentaire تاوعي وجاوبيني، وانا حسبتها مرا. جيبي لنا لاكوست. الجلابات تاعك ما لقيتهم في حتى بلاصة اختي، بزاف classe. عمري خديجه، ça fait plaisir، مرحبا بك عمري، تلبسيهم بالصحة الا شريتي ولا ما شريتيش ارواحي مرحبا. منوله رجعي شوية الرول، هذا وين جيت باغي نشوفها مقلوبه، مقلوبة بالمقلوب، مقلوبة بالمقلوب. صغلي صغلي هذه بيلا. صغالي جديد تاع صاحبتك بلا مع راكي تعرفي درتي ريجيم صاحبتي كاش دخلتو كاع. شوفوا البنات، شوفوا عندك بيله في ظهرها كي جاية، ما شافتش الظهر. ايا شيرات هذا ثاني عجبني، قعدت به زوج سوايع، زعما غير راني ندير الصبه نشري معاكم في الهضرة وكاع باش ما نقلعش. Alors غادي نبدل لكم vite fait ونعاود نولي لكم ثاني بموديل اروع واحلى، ثاني غير شابين، غير موديل غير شابين. نبدل vite fait ونعاود نولي، ما نطولش على خواتاتي. J'arrive، partagez-nous entre-temps le live s'il vous plaît. شيرات راني جاية، واجدين؟ راني جاية، وجدوا روحكم، راكم واجدين؟ راني نوصي اعذره من انذره. هاهي قريب نوصل، راني قريب. بنات غير لوكس، ماشي نشكر لكم في صراحتي ولا غير لوكس، غير top. هاد العام زعما شوفوا لي البنات ديك la robe، شوفوا لي ديك la robe، الله الله. شوفوا لي جاية شوية، شوف ماشي شوف sorry، جاية كلي oversize هنايا عند الكتاف. شوفوا لي البنات الموديل، شوفوا لي ظهره. شوفوا لي البغاش شنو نقدم عندكم، تشوفوا les détails روعه. شكرا عندكم شيرات les détails تاعها. Bon هادي c'est une broche تنقلع، شوفوا وتتبلاصه. هادي اللي ما تبغيش تشناتشن طيريها، واللي تبغي هادو الصوالح تخليها. انا j'adore، انا نبغي حاجة هكا qui sort de l'ordinaire. عرفتك زعما جايستي كيما راني دايرة سلسلتي. رانا واجدين، هيا باني رانا نقارعو دارك روعه ما شاء الله تبارك الرحمن. يسلمك حبيبتي. Magnifique robe, excellent prix, que Dieu vous protège, vous êtes merveilleuse et belle. شكرا، merci beaucoup. رانا صايمين غير بشوية، كي راك صايم خويا ما تدخلش عندي page تي، انا مانيش جاية دايرة page، مانيش جاية دايرة live في واد كنيس. صاي خويا راني دايرة في page تي انا اللي هي غير تاع النسا، اللي هي انت راك داخل محامرنا، اللي normalement كي راك صايم ما تدخلش فيها وما تدخلش كاع عندنا صايم ولا فاطر. هادي نبيعو فيها غير جلاليب، à part الا انت اختنا ولا راه خاطرك جلابه ولا هادي حاجة واحدة اخرى، تسمى اسكت وشوف. ردو privé اروح شفتها. المهم الرجال اللي يقول كلمة انا ما رانيش قد نعرف وينهم الرجال وينهم النساء، parce que كاين نساء يتفرجوا من عند ولادهم ولا من عند رجالاتهم ولا. المهم commentaire تعرفك بلي راجل bloque، سما خير عندك un choix sur deux، تتبلوكا كي تنطق حرف ولا تقعد تشوف بعينيك ولا تشري لمرتك ولا لامك. حنا نرحبوا بكاع الناس، سوا رجال سوا نساء. كاين رجال عندنا des clients رجال ما شاء الله يجوا يشروا لوالديهم، يجوا يشروا لماتهم ولا لنساهم ولا، بصح باش تدخل هنا في ال live تقعد تلاخر زعما non bloque. هاو صايم يروح تحسب واه هو مازال ما قداش عنده. الله الله شيرات، انا نبعث ما كاش اللي يجاوب. شيرات عاودوا رسلوا، اللي تبعتو elle aura pas de réponse تعاود ترسل، عاودي رسلي لنا خاطر y a beaucoup de messages، بزاف بزاف les messages. Voilà شيرات غادي نقلع لكم هذا الموديل، كابتورو. ورسلونا في ال privé، نبدل لكم هاد القطعة ونعاود نولي لكم ثاني بقطعه واحدة اخرى. capture الشيرات قبل ما نقلعها، نبدل ونعاود نولي لخواتاتي وما نطولش عليكم. الهميات وراكم، الهميات وراكم. قلت نتمنى ما راكيش تباني في هاد اللقطة، ومنيتي ما راكيش تباني. الو، قطعتي راها تبان. وراهم الهميات، les femmes de classe. On demande les femmes de classe دروك. ايوا les femmes de classe وراكم. On demande les femmes de classe في les commentaires دروك. ايا الشيرت بينوا لي روحكم، بينوا لي روحكم الشيرت. Tu es mannequin ma chérie. Bisous tata ليك، الله يخليك ليا. Je t'aime du fond du cœur. شوفوا لي البنات هاد la magnifique robe. شوفوا اجمل غوب تركيه، هذه هي اللي غناو عليها يا لالا يا تركيه، حاجة شي يقولوا، انا سمحت البندير شي يقولوا الغنية les paroles. هذه هي تركيه. عندي ثاني تركيه واحدة اخرى نبغيها بزاف. الله يبارك، كلشي شباب يسلمك حبيبتي. هذه فيها les poches البنات، هذه فيها les poches اللي ما تكونش عندها les hanches ولا تزيد لها شوية في les hanches. هادو تاع les hanches مليح لوحده تكون هكا fine، يزيدو هنايا يعمروك. Alors البنات شوفوا لي كي دايرة متقونه، تحسبوا راسمينها un dessin. شوفوا un dessin، شوفوا الشيرات، واو regardez، شوفوا لي les détails. شيرات نبدل بالخوف ونعاود نوليكم الا بغيتو، ما نطولش عليكم. بارطاجوا لنا ال live، مازال كاين les modèles مقلوبين. J'arrive tout de suite. Toujours les femmes de classe, toujours, toujours. وراكم مدام بريستيج تحوس عليكم بالوحدة بالوحدة، بينوا لي روحكم. شوفوا الشيرات هاد la magnifique robe، تحفة تحفة. كاين عباية oui disponible، top du top، merci. شيرات شوفوا لي هاد la pièce، شوفوا كي مخدومة، شوفوا شوفوا لي لتحت، غتكون تحت في العتبة الشيرات دايرين لها les plis هنا وهنا، جاية فيها les plis. Magnifique magnifique magnifique. هذه بدعية قيمة، تلبسيها وتسغليها وتلبسيها في الصيف، تلبسيها في الربيع وتلبسيها في الخريف، وتغسليها وتعاوديها وتكرهي منها وما تخسرلكش وما تضيعلكش، وحبه تاع les strass ولا les pierres ما تطيرلكش. حاجة premier choix bien sûr اللي كاين راه باين، الثقة في المنتوج الشيرات. Toujours من عند la marque سيريس bien sûr، بدعياتهم غنيين عن التعريف، وهاد la marque غنية عن التعريف. احلى موديلات qualité ما تامنوش. عمري كاين les robes تاع خرجه؟ لا ma chérie مازال. اروح تشوف تاع. مرحبا بك خويا في la liste تاع ال bloc تاعنا، مرحبا. ما شاء الله. بيجامات لا حتى نفوتو رمضان نجيب لكم les pyjamas شيرات. زين وهما يسلمك الحبيبة. بيجامات اختي ولا سراويل حتى نكملو. العيد نعيد لكم شيرات ومن بعد نجيب لكم بيجامات، بيجامات تاع الصيف وسراويل تاع الصيف، ماشي تاع دروك période تاع عيد. مور العيد نتهلا في خواتاتي ونقلشهم. Voilà البنات، راح نبدل لكم le modèle. بارطاجوا لنا ال live، راهي هود، ما تخلوليش يهود، نلبس لكم حاجة واحدة اخرى وجديدة ونعاود نولي. ما نطولش على خواتاتي les partages، sinon علاش بلي غادي غير يقعد يهود، غادي نحبسه، غادي نولي. الا تلاقيت شي خطره نخليه، الا تلاقيت شي غير هو هو نحبس ونعاود نلونسي un nouveau live. شيرات les partages بلا ما جيت ونورت البيت. شوفوا لي الشيرات les modèles تاع هاد العام وحدهم وحدهم وحدهم. Top، merci نابل. شيرات بارطاجوا لنا ال live الله يخليكم. شوفوا لي les détails تاع هاد ال motif، دايرين ناحية عاود الفوقه والتحت. شوفوا البنات ال motif هنا وهنا، دايرينه الفوقه في جهة والتحت في جهة. Les modèles كتانهم كاع واو، كاع top، كاع ما شاء الله. كيما هادي la taille 44، شوفوا هاي جايتني عريضة، pourtant انا الاخرين كاين اللي جاتني في 46 ومزيره. سما كاين les modèles لباسين، كاين les modèles ماشي لباسين. Salon marocain، شكرا. Le prix، les prix c'est au privé شيرات، les prix في ال privé. اللي شافت حاجة عجبتها capture d'écran ورسلي لنا في الميسنجر فايبر ولا واتساب، de préférence ميسنجر. راني نقول لكم شيرات، ماشي كيطولوا عليكم في الواتساب وتقولوا لي بلي ما قلتيلناش. De préférence اللي عندها فيسبوك غير ترسل بالميسنجر تاعها. غنبدل ونعاود نولي لخواتاتي. بارطاجوا لنا ال live le maximum s'il vous plaît، le max de partage. اي شي تزهوها انا بال partage، نعاود نولي فرحوني. اي شي تفرحوني بال partage، شو نجي نشوف شحال راكم بارطاجين. Les femmes de classe toujours, راني جاية. شوفوا لي الموديل شيرات و la couleur، شوفوا لي ال modèle و la couleur. اجمل couleur في ال beige cappuccino. شوفوا لي les détails. هادي شيرات très très bon prix. هاد ال modèle simple وناقص في السومه par rapport الاخرين، راني دايرتها لكم à très très bon prix. شوفوا شيرات موديل فن. هادي تاع وحده تكون تبغي la simplicité، تكون تبغي حاجة طافية، حاجة douce، ماشي flagrante، ماشي la couleur تاعها واضحة هكا le doré sur du noir ولا le doré sur du bleu، ولا تبغي حاجة discrète. Donc هادي جاية une couleur douce et discrète. Voilà بقيت لي que في ال beige parce que كانت عندي في ال noir، بقيت لي في البيج. بالك تدخلني في ال noir، بالك نجيب لكم منها الا وصلتني هاد l'arrivage نحطها لكم باللي دخلتني en noir، خاطر ال noir تاعها كملت لنا. شيرات غادي نلبس لكم دروك موديل واو، malgré que عييت غادي نزيد لكم هذا الموديل ونحبس. Voilà الشيرات طلعوا لي هذا الموديل التالي، راني جاية هذا غادي نكمل به ال live. ايا البنات وجدوا لي روحكم غاية الغاية دروك، راني جاية نميره. وجدي لي روحك مدام. هي هذا غادي نبلعو به الباب، هذا نبلعكم به. ال live. Voilà شيريت، voilà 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 voilà. واه اختي واه كاينه كاينه وتكون، الا ما كاينش مدام بريستيج تكونها. شيرات يادرا الموديل يادرا محلول في les côtés، شوفوا اجمل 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 اجمل، top du top. Merci جاسمين جوجو، mon amour جاسمين جوجو. Bloqué سمير وراه، روحي تجي ديري له غير نقطة ولا في commentaire تاعه باش نرسله يسامي خوته. ديري له تشوفي نقطة ويبقى تروح. ها شنو يكتب لنا هذا؟ يا خويا سمير، يا خويا كتب لي journal. هذا كي ندفيد كاع مور العيد، النهار الاول تاع العيد في الحشيه في داك المكير ما نقراش des commentaires. C'est bon c'est bon c'est bon، ستيكيته ستيكيته بصح واش تشاقل قرا والله الا تشاقل. C'est bon c'est bon، تلبس taille 50. Oui madame oui، كيما هادي راني لابسه 42 42. شوفوا كي راها جايتني sur taille. انا ما عنديش problème هنا، انا عندي problème منا هي اللي تجيني ضيقه البدعية. بصح كيما وحده par exemple تكون عندها كاع les formes proportionnées سما تلبسها. شوفوا انا هذه جايتني عريضة 42، سما 44 تلبس كثر و 46 تلبس كثر. هذا ال modèle vraiment وافي، ما ننصحش به les petites tailles. شوفوا الشيلات ما شاء الله عليه، الله الله عليه هذا الموديل، تبارك الله عليه. Alors شوفوا نوريكم غير ظهره، parce que باينة بلي ظهره ثاني دايرين له لقطة. شوفوا les détails الشيلات منا ومنا، regardez. شوفوا هنايا كيش مسيبارين ما بين le noir و léopard، même منا في الظهر. شوفوا الزدر، شوفوا les détails، حاجة واو، حاجة top، حاجة ما شاء الله والله شابين بزاف. يسلمك مينا مينا مينا، يسلمك ma beauté. Alors voilà البنات، وصلنا لنهاية تاع ال live، malgré que راه عندي des modèles مازال ما لبستهمش، بصح عييت شوية parce que راني غير وحدي نلبس. كاش موالف يجوا عاونوني اليوم راهم لاهيين في الحانوت، تما راني غير وحدي نلبس ونمد روحي et cetera et cetera، وتستاهلوا صاحبكم راحة البنات. Voilà وصلت للنهاية تاع ال live، بقينا quelques modèles نلبسهم لكم في live واحد اخر غدوه ولا après-demain. ولا اللي تبغي تجي المحل مرحبا بها، اللي تبغي نوصلوا لها دير une capture وتستنى في ال Messenger تاع الصفحة. Et voilà نتمنى لكم صحة سحوركم، bonne nuit à toutes، merci على الدعم، ربي يخليكم ومرحبا بكم. العيد ما بقى له والو، ارواحوا تعيدوا البنات. Bisous à toutes.